أحمد وجيه من شبرا. أحمد. نعم أميمة، حضر حالا هنا إلى مدرسة التوفيقية بشبرا معالي اللواء أحمد جمال الدين وزير الداخلية لعله يتفقد الحالة الأمنية وسير العملية أو عملية الاستفتاء التي تجري هنا في مناطق شبرا. يمكن هو معنا الآن على الهواء. بنرحب بحضرتك معالي الوزير. أهلا بك. وبنتكلم في البداية، يمكن حضرتك بتتفقد منذ الساعات الأولى للصباح عملية الاستفتاء. كيف أو ما لاحظته أو ما وجدته خلال مرورك على المقر الانتخابية لعملية الاستفتاء؟ يعني الحمد لله أنا ملاحظ، يعني في زي ما أنتم شايفين كده قدام اللجنة في إقبال كبير الحمد لله. طبعا الخدمات الأمنية مكثفة. حكاية الاستفتاء اتعمل على مرحلتين، ده أتاح لنا فرصة إن احنا نكثف ونعزز الخدمات الأمنية. يمكن المرة دي أكتر من المرة اللي فاتت، سواء انتخابات الرئاسة أو الاستفتاء. حتى المرة اللي فاتت كان المرة اللي فاتت على مستوى الجمهورية مرة واحدة. الحمد لله في تعزيز. تدابنا ضباط كتير وأفراد ومجندين من المصالح والإدارات لتعزيز العمل في مديريات الأمن وتأمين مقرات الانتخابية، ومش بس المقرات، لا، والطرق المحيطة والمراكز والميادين ومحطات السكة الحديد. في انتشار كويس جدا، في توزيع جيد لكل القوات على مستوى الجمهورية الحمد لله. في إقبال كويس جدا من الناس، حتى كبار السن. وأنا داخل لجنة ملاحظ حتى أنهم كبار السن، حتى نسقنا مع المسؤولين في التربية والتعليم عشان يطلعوا لهم كراسي، وممكن العملية تمتد نتيجة هذا الزحام. الحمد لله على مستوى الجمهورية ما فيش أي مشاكل وما فيش أي تداعيات ولا حتى أحداث نهائي خالص. ودي برضو يعني ستر من ربنا ومجهود الناس ووعي المواطنين على انهم يدلوا بصوتهم براحتهم. هم بيبنوا النهارده، بيحطوا اساس قوي لبدايه نهضه البلد ان شاء الله واستقرارها في الفتره اللي جايه ان شاء الله، علشان ينتهي هذا الصراع السياسي اللي موجود، اللي ممكن قد يؤثر على الحاله الامنيه في بعض الاحيان. معالي الوزير، يمكن معروف عن شبرا الكثافه السكانيه، معروف عن شبرا انها في حالات او في المشهد السياسي عموما بتكون اكثر ايجابيه من باقي المناطق. هل هناك استعدادات معينه او محدده اتخذتها وزاره الداخليه خاصه مع حاله الاستقطاب التي شهدناها الاونه الاخيره؟ هل هناك استعدادات خاصه لتامين مقار اللجان الانتخابيه من اي اعمال عنف، من اي حوادث شغب؟ طبعا موجود، زي ما بقول لحضرتك، في تعزيز للاجراءات المره دي اكثر من اي مره اخرى. وجود القوات المسلحه عامل مساعد قوي ورساله كويسه علشان الناس تطمن انها تنزل وتدلي بصوتها بحريه مطلقه، ودي كلها عوامل ايجابيه بحيث ان النهارده ان شاء الله يمر على خير باذن الله. هل شكلتم غرفه عمليات لمتابعه اي اعمال شغب؟ وما هي الحاله حتى الان حسب ما وصلت من تقارير؟ اكثر من غرفه عمليات، يعني في غرفه عمليات على مستوى الوزاره، في غرفه عمليات بالتنسيق مع القوات المسلحه في هيئه عمليات القوات المسلحه، في غرفه عمليات في مجلس الوزراء، لان العمليه الانتخابيه بس مش امن، لا، امور اخرى خاصه بالكهرباء وخاصه بالميه وخاصه بكل المشاكل اللي ممكن تتعلق بسير العمليه الانتخابيه نفسها. متحسبين انه ممكن العمل بيمتد، وبالتالي يبقى محتاجين تامين للتيار الكهربائي. ويمكن ساعتك تشوف برضو في محطه طوارئ هنا برضو الاحتياطي علشان الامور تستقر، خصوصا فيما يتعلق بلجان الفرز اللي ممكن بقى تسهر وممكن تقضي طول الليل تشتغل. هيبقى الفرز في خلال اللجان الفرعيه، لكن الاعلان الرسمي عن النتيجه النهائيه هيبقى بعد المرحله الثانيه، نهايه المرحله الثانيه ان شاء الله. معالي الوزير احمد جمال الدين وزير الداخليه، بشكرك الف شكر يا فندم. شكرا يا فندم. يمكن كانت دي اميمه متابعه وزير الداخليه للعمليه الانتخابيه التي تجري الان في حي شبرا او منطقه شبرا على وجه التحديد. وكما قلنا سابقا العمليه تسير حتى الان بهدوء تام وبسلاسه، لا يوجد ما يعكر صفو العمليه الانتخابيه. وحسبما تواترت الينا من انباء، فعلى ما يبدو ان هناك زياره ايضا للسفيره الامريكيه بالقاهره لمقر الانتخابي الذي نوجد به الان، حيث توجد استعدادات ايضا في هذا الاطار لتكون او لتاتي او لترى او لو تشاهد السفيره الامريكيه ما يحدث في عمليه الاستفتاء التي تجري في مصر في 10 محافظات، ونحن الان في محافظه القاهره. نعم، معك أميمة. شكرا لك أحمد وجيه مراسلنا من شبرا. ونعود مرة أخرى إلى الاستوديو. احنا يعني طبعا قبل ما نتكلم مع حضراتكم احنا برضو بنوجه بدورنا للسادة المشاهدين يعني نداء انه مصر هي اللي بتنادي في حقيقة الأمر
انه اللي ما نزلش لسه اللجان فتح ابوابها لحد الساعه 7، لسه قدامنا وقت كتير جدا، في فرصه كبيره جدا ان احنا ناخد قرارنا وننزل، لكن طبعا لازم يكون قرار مدروس، لازم يكون من غير تاثير من حد. يعني مش عارفه ممكن وسائل الاعلام النهارده ممكن يكون ايه مدى تاثيرها سواء بالسلب او الايجاب. اعتقد انه قراءه الدستور قد تكون افيد كثيرا من متابعه وسائل الاعلام النهارده، اللهم الا في الاخبار، علشان ما يبقاش في تاثير ونطلع في نفس الوقت على الدستور، يبقى قدامنا فرصه لحد الساعه 7 ان احنا ندلي باصواتنا ولا ايه؟ صحيح. ناخد مصادر معلوماتنا من فين؟ الشائعات كتيرة جدا على الفضائيات، على التلفزيون، على الانترنت، على مواقع الاجتماعية. المواطن المصري تايه، بياخد معلومة وياخد عكسها، ياخد معلومة وياخد عكسها. تمام يا فندم. معلومته النهارده يعمل فيها استاذ عصام؟ والله حضرتك المفروض الاعلام الرسمي اللي احنا ده التلفزيون المصري، المفروض ان هو اول واحد يتصدى للمعلومه الصحيحه. يعني النهارده حضرتك لما اقول لك انه واحده من الصحف بعتها لي رساله عن القتيل بتاع اسيوط ومصاب في احدى اللجان واغلقت اللجنه، كان ينبغي تماما ان احنا هنا